بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. مثلا تسماتي المقر مشطوح هرقز طمطوث الغرفة ثمورث سلام ربي في فلاون هذي وليت منتشر عيتي دي تعدين لو انا قيا الدورث وما طاف ويصرف على التلفزيون غنا واز دايريا اد نغال يسقرش اثيريريت يسقسينون سوالف نون مع النطاس يكتجن سد المشايخنا الاساتذه كذا فوز قران باش غير دهكين لو جافي معنا ايجن امين هاديش كاع نسقسيا امنيك طافان تذويل تاكيا هادي السفايديه يعني ذاني يغي تشجن نسارم من سيدي ربي سبحانه وتعالى اغي في كافوذ نقدم قفري ذاكينيا سنيه اكثر الاخلاص نبقي الحرمان غساكيا الشيخ عبد الرحمن بوربيه انسوف يسك مرحبا يسك كيعوز ربي الحاج السلام عليكم الحاج يسلمك. كان كبلا العظيم تفارس تشكاثير ذاكيا اسقسي امزورو الشيخ عبد الرحمن وتمثل فاطمه كاين قاري خيا فاطمه تيزوزو تسلم فايت مثلا كي تيزوزي طبعا تذول تاكي لكن كي تمطوط زوجه يكتب ربي ثوغيه يخص تقرا من اللز ولكن يخص الفقير يعني تسعه ثلاثه ويتمس هناك يقوم الدور سنيت الدار يماس في كاس مادام يلي ساكت خص في كاس اين ايجار امارسون بوكات الناس كان خامنا كني قديما يمس ولا الفقير يعني تحلات داياكيا قوم الدور يماس الحيازه لا شيخه ثورا كي كادك ماس يقدريت ويهضرا يدس يفاشيت ساكنين قرنا يقدريت إناس وحسب ما كان يشرطاس وتشغل هذه هضر يدس أما في كاس أمارسوني بوكال أكو حتى ذي خامنيا يعني حكات ولتمثنا كاع إنك فافات سليف ناس خامن يعني يخص ورا وقلت له اكثر قلت يكثر كي يضر يتبالك انك دشو تقار الشرايس نقول لك خدمه كان وكما يا بعد اذا حلا امارسون بوكال يكراكي بعد نحلا اثني فادي غير اذفير كيعوز ربي الحاج بارك الله انا شو كثر بعد يثموت يمس يخدم مكان اكيد اثر يمس وتقبل ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على اشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. يتزوراد نشكر وذاك يعني بدن افذ ولتاكي الحاج صعيب ويا ذاك يعني لانسيد فيريس ود نشكر التسوق داكي يعني طفرن تذول تاكي الحاج الخصوص دي فارا ثموراكين الغربه خاصهم كشي نروح ثوغاد بسلامات ثمور الغربيه فرنسا في فرنسا كيعوز ربي الحاج طاس جوستومون فذي نبليك يعني شكرا انت طاس طفر انت طاس يعني ندبليك يعني ولا فانا سرنون كا الوقت كذا خاطر يعني فانا تستفدن اطاس ان شاء الله نكون انت ثما فرنسا ثقيل. نعم انت الجاي فرنسا الجهه نونت اونجي باري دي اطاس يعني دي تولون دي اطاس عندها فرنسا الحاج يدنا نكا نكون دا صوضات نصوضين يدنا وان شاء الله نكون ندعو دائما ربي يدي فيك الاخلاص دي ذول تاكي نفارس تاكوني تاكي يوكن يعني تنيد نشكر له اثنين ان شاء الله الحاج وغادي فيك ربي ثموسني والاخلاص يوكن ات ذوم ربي ان شاء الله دي فيك فوز ذول تاكي تشرعيت اسقسياكي الحاج نصح ثيمات يمكن زرع ثولا يليس يعني يمكن يدوس اسقسياكي ثولا يليس سخوص ثولا بالك سانا راه دايلين سارانا خام سواراويس ثولا ثم ساعه داريان نظام يعني تقشيش تاكي سقسن ساعه ثلاثه بوات مثنيس فاس تفك يعني شويه القاعه ثرنا تفكيسي خامن قديما يعني وكن ادسالي شويه تودرت يعني نس وكن تيلي بخير ام يقال كي تعيش ذي لهنا ذوك خام قبلن اثمث نيس قبلن ذي الوقت ني يغال دايلاس
وثناد بلي واقع السفكه فيما تاكي دايلا تيمات ماشي يعني دايلا نفافا السن شو دايلا تيمات يدبوي ربما الميراث الارث نفافاس نغنيماس وتخدماس الحيازه ام يد الهبه والهبه ما يلاس خدم الله العقد يعني توثقت المواثق تغال يعني بقوه القانون زيلاس زيلا تمطوثاكي اما ذي خامن اما ذي القاعه اسن تفكا وثمثنيس ارضان مدرسه والد ذي ثذرث تيماتاكي ارضان ما إلا أرضان يغال خلاص ولاش فشو تغال ذا زكا الدفير يغال ذيلاس يوم بليس تخوص أم يد النيض تخوص سورة عدن والسن عدن يسقوسن يخشم الشيطان أم يقارن يخشم الطمع دقيون يغمس على حساب سقسي يغمس القرآن يكرد يناس سورة يخمس شونطاج أم ينقار يوكل تهضر ذي إلى أي دار ذاك لاقي ويدار ذي خامناقي على حساب سقسي يفضل يخدم بروجي داخلني هذه هو دي خامن قديما هذه هو الذي يخدم بروجي ونتسى ربي كفاث خاطر فاف السن ديال الحياة ناس ذي ثوثرتيس يفنى ياسن يخامن يفكيسن الشيء يفكيسن كراجن يخمسن يعني الحياة نسن ولاش يخصن على حساب سقسي نثني ذا الشيطان ذا الطمع خاطر نفسكي امشي دينا الرسول صلى الله عليه وسلم لا عمرها تقتنع يعني القناعه ولاش وين يسعى شويه هناك وكان يسعى اسيف يعني ندهب هذه تمنى هذه 69 هناك ولاش الحاجه يعني اي تكفون انا ما كان ذكال يملا فاه الا التراب على التراب نعم هذا هو يعني انا ما يموت كان والمفروض يعني ساقشيش تاقي تمسن تخص هذا الجنة كاين السفكة خاطرني الوثائق تونا نتساتن غير كان غير سين تتمس غير اثار السفكين الى ذيلس الوثائق تفوت نغ تقيموا تهضروا ذيك مساكي سورة باش تهضروا ذيك مس نزرا نكوني تفاميلت ثواشلت القبائل الحرمات قشيش وتبغى تقيم هكا تهضروا ذيك مساكي وقيت الحير يسيبوين ولكن كويس سنين وقي ذيلم الشرع يفكيمث القانون يفكيمث والزمير انا تروح هكا تضري مانيس لا ضرر ولا ضرار ما الا تفكا عين لان راويس بلا شياكي وازكى بالك الدوال هذا في مانيس ذي ضرر خطر ما الا تفكاس الحاجه الا قد تسني في اللاس تستخدم التنازل توالى تفكيس يعني تستخدم الهبه ذيلس وكي كوسنيني لا خاطر موسى تضوري مانيس اطور ثوش ولتيس خاطر يسد ماما الديتاي ديالنا كل ما تروح رغوس تزور اقراص امشي اكلني امشي خامنني كل مره يعني يحرجها مشي كي قلت زين ولا قاره خاطر نمشي كي قلت المفروض نكوني سيروكزا القبائل نتايف الدنا التماس ما تخص لا تخص و دي مس تسع ينس ولا تكني ثمره تفكيس يعني شويه قبل ان يركل ثلاث نس المفروض اللي هي باياقي ذيلس ولا قارت تنازل في اللس قاسنيني لا معنى صله الرحم تروح تزوريث تروح تروحوا اما كدير اسحل لا يمكن النظام اما ذي الحاجه يسيف كشرع يسيف كالقانون وكي ذيلاس ذيلا ربي سبحانه يقال لك الثوره وربي سبحانه يجوز يوكل تمطوث تملك يوكل تمطوث تسعو الشيء ولا ذي الميراث معروف واش تلاقي للذكر مثل حظ الانثيين ربي في كاس ولا الصحابه على نتسكن يثلث وانا صحابي نيسيف كان يفاسيف شويه يليس بعد يولي في كاس يفكا يصدق الثلث في كاس دو تيار تبوي دو تيار يليس تقشيش تساوي ربي سبحانه يعني يجوز يوكل تمطوث مركز تمطوث تسعو الشيء تتصرف سيس الملكيه ماشي يركزين كان يركزين تلاون والعلاقه صله الرحم اذا من يشدن ولا قاد تكزم الا قد تروحوا ولا ما الا يا راتيد السا الزكا اتوغال الغرس
أكيد سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم وصحابي نسينا إناس تروحوا تزوروا وقتنيد ترانيد سي تبورس أسناويغ كادوس إنك أسناويغ إنك ترزفت إنك ترانتيد نحو جارة مرة يدرق من إناس يا الرسول صلى الله عليه وسلم كملاكا إنغا إناس كملكن ربي سبحانه وتعالى أكن صر ولو بعد حين إناس كمل تقولي ذاكي يدبض وقدمرا يعني يشد ربي سبحانه وربي إن شاء الله تدي هذو هذه سوى القناعة ذويني الصح قد نكون ليش شوية يويون وكدس لا أثر ذا سنين الكفن هذا ما كان. هذه ربي إن شاء الله. عبد الرحمن. آمين. يعني أنا مثلا قاس نقار دائما إذا مليم وندقد زمارة حتى ولو يغلط انت كما غلطان هذا هو اتمنى ذاك اللي يسمحن والله يثيو بحريت سوسو يسمع الله غالب امي سوسو ذاك الدراعي تسفى واحد سمع ذاك انا كان يتسوى لك تشويش كان يخدم كان ان شاء الله سيدي ربي سبحانه يديك الشفاء امين اجمل. اسقسي وسين نقرا غير تمثال الميراث شركه وتمثل فريده بومرداس سليمه فايت مثلا بومرداس قراك كي تمطوث يموت فافاس يجد 12 الدريه الدريه 7 ورش 5 ثلث هناك مستفقنا كيف مستفهمنا كيف الفرق شفت الخطر معنا كني هناك ولكن بعد مده يكره ديك مثلا قران يخدم يشوف غير حاجه لابان سياسيه تدري عجب هناك يناس امارسوني بوكالي وزاشو مارسونا كي بوكالي الا كان كارسن أمكي قالوا كان تعالى اسمه في اسم بافاتسن يغيت باش يخدم ديك المشاريع لي بروجي يعني يوثقيت من بعد يمس فراق زوك تاع فافاس ناقي يموت مي يموت يخدم هكايا يروح يرى كان يمس فانا يرث مي قرن ارزيرو اما كانوا خدم والو يعني ثطايا كيك سطا اما رسنا كي بكر هذه اسم بافاس انت يساعدني زعما يخدم كاش حوايج ديكس انك هل نسمي اما رسنا كي إيك ماركي إيك سجل فافاس يعني تماين وزرا غير مستوفرا فافاس لا يحصى فافاس هل واقص نسميها ذيلينس ناغ التريكه انت راسك كديس اكليت الفرق اذا زواره بالك النيه مزوره والتاكيه باللي اثير ذيلينس انت خاطر الحاج بالك ما لم كيفهمها يعني يورث نتسا سيدي ريمنيس ولكن يرث في اسم فافاس فافاس من بعد مي فرق ستراضيا فاروق كي نشوف الخاطره كي يغار يبوثوا في حريه دي قماره ديكس افاين سقساي هل وايا اسمي التريكه نا ذايرا لكم اسناكي ام قران نصح الحاج وكي مسقسم زواروني دائما وهورن تشورن يعني ذي ثواشولين افتريكا في الخصوص يعني يسقسناكي نقورا في غير خاطر يمكن نظرا نكوني يولي يضيق الحاله زيك مايلي سيدي زيكتار مدلو حوسنا له في اللسن سورا فيك لو طون لي زيكتار وانا سي دي زيكتار توغال شويه كزمنتين بعد زمنتين يضيق اين يضيق من ذي ثواشولي نطاس اللي سمو راكي انسنا كاع القبائل على كل حال عندنا نظره يضيق الامور وطاس اللي هذيك اللان مره تفض العموم راو داو يعني واكلوا ديق مره طاس ماشي مزيك فاش كيزي كتاخذ يون ذي العام تفض دي زيكتار يكسع طاس ديكتارني مقرانا ثورة افيك الطون قد انا مي دي قيمه طاس فاش يد ظهرا ان ولا نكوني السبه من السبات يدفن نطاس اوغورن في تريكاياكي وكي ذوك هو النظام التريكاياكي لو كان يمكن نزرع الميراثاكي يمكن دينا الرسول صلى الله عليه وسلم يقسميث ربي يقسم ميراثاكي يعني يفكي وقشيش
يتقشيش يتمطوث يعني ويفقد لي راجل الرسول صلى الله عليه وسلم يفقد لي راجل وربي سبحانه يرى كان لي راجل الساس امي كان يجزم يعني فاديني بليك لات عده طرق امي ان يجزم تريكاياكي تمزوروث انتفع لي راجلاكي الاسساكي القواعداكي ومن قواعد الميراث. والقران الكريم اذ كتعطي في سوره النساء وسوره النظام والرسول صلى الله عليه وسلم يعني يفكد مش ان انفذوا باغ اكزومبل انفذوا سير كازن اهل الفروض ان جاء اهل العصبه من بعد ما الى اهل الفروض انواع اذا مزواروا مثلا دمي كذا مزورو ماشي دمي سنيك ميك ديك ما كذا مزورو ماشي مي سنيك ماك يعني لا تكال الاسس انتفع من بعد وكذلك ساعه احريش نسن انفذوا سن يلحقوا يدوا احاديث اهل يلحقوا التركه باهل الفروض وما بقي لاول رجل ذكر يعني لن الاسس سوا شو انتفع داكي ما يلي الخلاف طيب ما كايني ونكيني انفرقك ويلا كايني نو الذكر كايني ماشي ويعجي فراواكي نكوني فاش تاكي ما الا نتفع اين دي جا ربي سبحانه هذه افكار ربي سبحانه القران الكريم وكذاين دينا نفي وكي اسنسمي الميراث حسب الشريعه الاسلاميه وين تقريبا ولاش تصل الاجتهاد ديس في غير خاطر ان دايلي وهور ان داون اتص الورثه شويه اين تيزمض زينيتي لي وهور الحاج ادينا خام لان خمسه نمد مليون وخميل لان ذاكي وعرا ما كتزمض القاعه تمشطوح مي اتص الورثه السن الامور يونو كراج يونو خام نسعى 4 بواراش 3 تولاس واكي الامر كيف تولد اتص الداريه اتص بواراش اتص تولاس افنش تاكي ام يخدمن تبان طريقه ثانيه طريقه قناسكي السفه يعني القسمه بالتراضي انك زمان يقلان صردا يعني كتاش تاوي سنين كذا واكي يكون ويسين تاوي من القاعيه ثلاثه يدون تو مخاماكي واكي قناص السفه انولي ان اكسبير بيان سور الخبير ادي في كابا شحال سوانير كل وكذا باش كانوا يعني وانت ولا الحق بايض لما عندنا وكي قناص القسمه كل يوم هذه وين كانيس القسمه المهيئه شغل نفتيد استراضي ماشي التيروجوسور كيك الذين خاطر ند بالتراضي والقسمه يجي جائزه في الشريعه الاسلاميه اتص يعني الاحاديث قلنا في القسمه يجي والايات اللات ولكن بصفه عامه اما دينا سي دي فيرسي عامه اون جينيرال بليك القسمه يجي جائزه يشرع ربي سبحانه الاحاديث يبينت بلي ما الا رضا ولا شي يفر الحاجه خاطر زمان يفر اما السمه كذا الى نو الى قضيه لي سنيه سل الاخلاص كل يوم تقوم كانيس هكا يقدر واقي ابري مي كل يوم يبوي ايلاس يوني مساكي يون يكرد الناس بلي للقاعياكي نرات فافاتنا لما انا كيتيوغن ذي ثوذرث نفافا ريغت فافا يوكن قانونيا بالك باكولاش لي زامبو ديس بالك الا فيغر على حسب اسقسي يستخدم ومنقر يعني الامراكي يوكن هذه قسم قال لك كيتورا هذه عاوذ القسماني اسي عاوذ فيش تاكي الناس تاكي نورمالمون ويكتما هذه الميراث القاعياكي بود تيران الناس واكي ولا قالت نشكشم هذه تريكا خاطر كيتي يوغن واكي نرث اف اسم من فافثنا لا معنى زي لاو ثورا قال اسك وقيسو اسقسينس ذي تريكا ذا يكشم ذي تريكا نغذي لا ستدنك ستياوي من بعد نعاود نكزم خاطر لا تعوضوا القسمه ياكي ما الا القاعيه بوين 3 4 ديوات ياوي كنتسا ثورا كنا شو سنيني ثم زواروث نزرا بلي وزماس نفكيون الحاجه ما يبود الدليل خاطر زمان كي دائما دي تيلي نقولن اشنيني ود الدليل او الشهود او البينه اود الحاجه امشي قارنا كني ثوره بليك ذايله يثوغض خاطر ما ثاغض الحاجه الحاج الا نوجد الشهود الا عند ماركات الا النوتير الا ونيتي ماركان الا نتصل للادله ما الا يبود الادله كافيه وشافيه يبود تفوت بليك ذايلاس اتيدكسن ذايلاس اتيدكسن ما الا ودي بويا تفوت ولاش يعني شهود ولاش وكيد تريكا هذه قيمه القسمه تقيمه مثلا
الحج يعني من الناحيه الشرعيه حتى من الناحيه القانونيه. ما ولد ذاك المشطوح كان بغا نصرض هذا نصرض هذا عاوزن السفكن ويقولش ولو فلاس تنازل عن الحق. اما يوم ما الا يولى بلي يتواضر مليح لقى مقراحا كذا الا قاس الدوير لي بروف خاصو كان دي يماك خاصو كان دلتماك خاص كذا وربي دي قرنا كاكي هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين او البينة على من ادعى البينة على من ادعى وقال القاعده ديال الساس الا ان د الحاجه ادي فلاس تفوت سينو اتقيم القسمه مثلا وتسفدي لا راه الحاج يعفو ربي. ولكن انت عينيك يفرمتي مساله كيف تشكي نخضع الامر الكتابه نصح الحاج ديني لا اجل مسمى فاكتبوه. اما لا نلتزم ويا كينيا الكتابه جمع ضر ويا كينيا يمدون باب السنه تيجي تمسك كتوعد الهضور ما لا تصفى النيه تقول ذرا مياد كرني خلاف سودا زبارنا السلوغ انت قلت اذرون يقول لما ان شاء الله يتمثل تسعة اثني جمعان ماشي تمارسون تبكر اثني فرقا اسقسيو الثلاثه وتمثل منيره يتزوجوا إنه الفدكر على الصنف لكن الجاره يسقر التسويق الشبكي معنا الانترنت جرى شغل تسدي بيراميد كي يخدمن الى الانترنت هذا مليون نسينا ثنانون ريوان هذه سارتي صورتين 10 20 30 هاد السلحين. ولكن والله ما زال الشيخ عبد الرحمن السنوفو ياكي السنوفو كان ولاش يفنى في الصحة وين يخدم على حسب فين يخدم الجارة يستنى كل غاشية هاد السنوفو ياكي يعني بالك الشيخ سعد المعلومات كي والله ما ساعطس معلومات في التجاره ياكي الشبكه ياكي يتسلو فنكا ولكن نساعد دزيك ماشي شبكي ولكن حاجه دولارجات على فان يفند ذا غورو ذا الخضاع ذا الخضر ذا يحمل اتشن اين نمدن صغورو يقول سنوفين صدمة انت اكيد جف امسلايز قال لي افو صدمة انا صدمة كي ساعة ثاني صنف سويلة النظام يكتجد تكمل الغاشية توينتن غير فريد ماذا بك هذا قلت مثلا مونياكي قد شو تقارت شرعيت التسويق كي شبكية السوق جديد يديني وفان التجارة كي الصنف جديد التجارة يديني وفان وقت التسويق الشبكي كي الحاج اسن لا ذي تص الولايات كيكا تص يعطي قصدن يعني وكنا نهضر في اللاس نثني تلدين كرا ومنقذ دي بيرو زعما بيرو دافير سمانا سكاكي يعني ذا امكان دا داوين مدن نسفهمن اسنينينا ثنا مكا اديك شماض كان عاد سي الوقتيك يباس يمين على حساب شحال يصياد الوقت من بعد قال لي بريمير ايتاب دوزيام ايتاب سنين فوالا نكوني ما تشدك شي مليون قد 20 مليون مثلا الا عند 10 الا عند 30 20 مليون كات الشمط داخل ستين كونت الكونت ديجا اون زاراشوت اميك انواتي طفن خاطر سيدي كونت تسالين دا ساونا راه ما بظن دا ساونا لا ربي زعنا مشي يلحون $30 لا ربي زعنا مشي تنتفديلان من بعد سنين فاضيوت السلعه اكداوض السلعه ياكي اطاس يعني ولا الطوموبيلات خدمنا هكا الطوموبيل حاجه يعني 200 مليون 150 مليون السنين شتيت ورا اقليك سيتا مومبر ما الا سبوض ديون نظن امكشنا كديو على اث الدويط ادي 20 مليون مثلا نظن ازدك سنه بورسونتاج تي هو كي ديبوين وين كيف هكا ذي مني تجمعا سيسور ديال الغاشي سيسور ديال الغاشي استخداما ولاش الصفا زي تمثال تاكي تصي مسلمين مقرحانا يعني الفقه العالمي حرما تمثال تاكي السلعه السلحيون يوثن سلعه ايميا مدن استخداما سكان ايوا كنا تجمعني دريما ولاش السلعه الحقيقيه الى الغموض ولاش تقارنها لي فيريتي اكدين شويه كان واسماتك شمض مليح اسماء تصعوبه مكان ازمي راد فوض ما تظل فضي ديري منيك وكني
نترانا راه وإذا كنت تصل وكاين تصل نترانا الحاجة تكور ضا قدري من بياض الستين ديري من يعني الحرام الستين الحرام وراني ما نسند الخدمة ماشي الخدمة ذي غيميت غيمينا كاكي ولاش لا الخدمة ديس ولا ذي الغموض ذي الشبهات ذي الشكوك تكور ضا قدري من ما مو يضاق الطمع اثنين غاد طمع اثنين بوينا واش تلاقي فاش تلاقي كنا دنيني وين يكشمن ذي تمثال ادي فا هذه شويه الحلال يسعن البركه شويه قدريمن وطاس ديفان مي ولان بلي طاس يعني إن الحيلاث لا الحيله الحاج وتقارناو كاينين لان ولا نحن زرانا راه مش الحو مليح الحاله سلا مام انترناسيونال سيد فير تمورا سيد فير البحر فاش تلاقي ونادي وكان يعني لان الحلال لان البركه زيك البيع يكحل ربي سبحانه اتاه السلعه اتاه ثاني دريمن او السلعه فقسميه بيعا لان البائع يمد باعه افوسس اتاها فوسيو كشتني فكيد لامان ولاش يدف ولاش الحيله ولاش كلشي يعني يفان والوضوح داخليس الصدق وكي يقفرك الرسول صلى الله عليه وسلم بارك فيها امشي سينا ان ثالث الشريكين ما لم يخن احدهما الاخر كي دائما ربي تيلي وكذا يلين صادقين سان النيه سان الاخلاص كيف بارك ربي الشيخ خرصم تمتدقي تنقروث وقي قرص ذا غرو الخدار الغدار يعني ماشي داخل التبيروتينيك هذا قيمه تلعب تصورتين الغاشيه ماذا بينا ان شاء الله يتمثل ادي سوك ربي الغفرانسن امين الحكام انا ندى تحليض ان شاء الله ضرب عاد وروح حلن ولا وقت صاص مليون يعني كنت ترانا على فهم هكا كنبغي تلقى تذويلت ان شاء الله ونتعطي للعد وهذا الشيخ عبد الرحمن الوالد تدول نكون ينقفل سريع تذويل تاكيا صباح السلام الشكر ذا حمين يوتول تمثل انت تاخونيت تفلاح حتى الاستاذ سعد دبلوم جاينا نعين الحمام وتمثلنا الشيخين وهبه اسيفار كاربي يعني تمدوكال التدويلت الادريس الايميل تشرعيث @tv.dz وبقاو على خير والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. السلام.